كانش المرحول يشق وبرور بعيده حق وما زالش في شجره العادات ورق. يا كبدتي مشغول بعد ماتي والقبر ما شايل معاي همومي، الروح ذنت على زمان حياتي كلمتها يا روح بري هومي. تلقيش مظنوني فتح صفحاتي وكان هو بكي بالك عليه تلومي، راهو صغير وتعجب حكاياتي وبعدي بدي زي السفايا يومي. وماك تعرفي وماك تعرفي ديما الصغير هاتي وجربت قبل حزنت على المرحومي. لكن قدر الله لازم ياتي ويوم القضاء ما يفوت يوم يومي، ومكتوب يا بشير يوم فناتي ولحظة منين تلمدو مرقومي، ومني تروح كان ذكرياتي وشعري القديم وحجتي ورسومي. وما زال شي هاك الجمل للعاتي مني كان على الراسل وعلى الرخطومي، وما زال شي تفتف من عاداتي وبيت الشعر قعدتش فيه هدومي. مازالش في بركم قهقور اشقر وصف بيوت شعر وثمش في الميعاد شايب تنغزر مقدر بين رفاقته، لا كان نظر ويتحلى بصفات معلق بها رايته فوق الرايات. لا لا يرجع يا والدي من كيفك مات وساق رحيله فات وقعدت كانوا مهما للذكريات. يا والدي ريح عظامك كن ظل تضربك خشبة القبر تطيح، ارقد تهنى ارقد تهنى ارتاح واطمن ما دمت مانع من المطر والريح. انا سمعت قالوا البيت اتسرن وما تصبح انفو بساط وضحى ضيح، انا سمعت يمكن لا صدق الظن حاك الفحل الاشقر القوه جريح وصار عوفته هملت مشتت ون وحيرانها انباعت بلا تربيح. أما جزارها محضر عقاب مسن وساطور للتقطيع والتشريح، وبيت الشعر خزنوه بين ركن ومنعوه من البنيان والتوشيح ونسيوه أيام الرحيل بطن وفركايزة ما عاد عود صحيح. أني سمعت حتى الفار فيه سكن وهباه من داخل قعد شريح، وخليك يا بيت الكرم والحن انبل بيك حتى الريك كيف يشيح ما دام عاداتي اليوم بقن وما زال حثر الحنظلة والشيح. أما التمر فكرهم بشول البن وحثر النزالي قاعدة مطاريح، وما دامني فاكر أيام مظن أيام المطر والحرث والتفليح والزرع صابة والعرب تخزن بعد الحصيدة يجمع مرابيح، والضيف لا كان قداهم كن له يذبحوا كانش فطيم مليح. وجود يا قلم ديما علي حن بالحبر دون كل شيء صحيح، ما دام عاداتي اليوم بقن اش عندكم في البيت خلى يطيح وليهمكم من كان فيه سكن فيران ولا فرخ برابيح، احنا يهمنا عاداتنا يبقن ولا يوم يمشن في مهب الريح. وريح عظامك يا عزيزي كن خير ما تلزمني على التوضيح. ما يهمك يا والدي في نجع رحل ولا عادات قبل، ولا يهمك في اخذ تقهقور البل وما تنشد على بيتهم كيف تحول، ولا كرطوش شهق ولا من طول نومهم لشكون قلق قال يا كبدي ما زالش المرحول يشق. يقول لي عيب يا وليدي البيت ما تهوناش، خليك صاين ترع تاوى وتادى حتى كلاه السوس ما تبيعاش، بالكش الجدد يصح بياده يا كبت العادات ما توفاش. البادية طول المدي ولاده في البادية ما تشوف ناس الياش، لا من نكر لا ينكروها ولاده خايف تخلي الوردة تعطاش وتنسى معاطن قبل والورادة. احنا قبل فصل الصيف ما عطشناش بالرغم نارا حامية صهادة، وعيب يا وليدي كان ما تقداش نجع العروبة لاش تقصد وادة، وليش يا وليدي ليش ليش وليش تشغشب على باباك بعد رقادة
أني يا ما نصحتك والنصيحة ليش حرفت الوطا بعدي بلاش يفادة أني يا ما نصحتك والنصيحة ليش قلت لك كسوبتها الغنم فيادة أنتم كسبتوها بلاش كباش واش ضركم من كبش فيه قلاد الله يسترك الله يسترك أرجع وما طبطاش وميعادنا حافظ على ميعادة وكل صبح جمعة طول ما تنساش وردد حذي الشعر على المعتادة لي وقت صوت الشعر ما سمعتاش ولن جعريته لا شبحت أولاده ولا نيش داري حالته كيفاش اش صار للفارس وين جواده وبرنوسكم هالوقت يسداش وعرس الغنم قاعد زي العادة ومرقوم جدك ماك ما بعتاش حولي خايف ينقطع جدادة شبيك يا وليدي اليوم ما لبستاش ولا مسحت كل ما هي عادة لا يرجع يا والدي من كيفك مات وساق رحيلة فات وقعدت كانوا مهما للذكريات اه يا كبدي ما زالش المرحول يشق برور بعيدة حق وما زالش في شجرة العادات ورق.